السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ انا من يومين نزلت الغرزة ديت على القناة عندي. يعني فيديو على السريع لاصحاب الباقات الصغيرة، وانتوا طلبتوا مني التفاصيل بتاعة الغرزة، فانا النهاردة ان شاء الله هشرحها لكم واحدة واحدة. انا دعاء محمد، ودي قناة في عشق الكروشيه. اتمنى لو لسه ما اشتركتوش في القناة تدوسوا على زر الاشتراك، وما تنسوش لو عجبكم الفيديو ان انتوا تعملوا لايك او كومنت، او الاتنين مع بعض، هبقى فرحانة جدا. دوت الخيط اللي انا مستخدماه اسمه خيط مكرمية ايطان رفيع او خيط سلسلة. جبته من جروب فتفوتة كروشيه. بصراحة الخامات بتاعتها في منتهى الشياكة والنظافة، وتعاملاتها جميلة جدا. الابرة اللي انا هستعملها معاه ابرة مقاس 4، وهحط لكم اللينك بتاع جروب فتفوتة على صندوق الوصف لو حابين تتواصلوا وتجيبوا معاها الخيوط، هي بتبيعه اونلاين. الغرزة دي عشان نشتغلها محتاجين مضاعفات رقم زوجي، يعني مضاعفات الرقم 2. فانا هنا هعمل في العينة ديت 14 غرزة سلسلة، 3 4 5 14. هنسيب اول غرزة دي مش هندخل فيها، وهندخل في الغرزة رقم 2 هنعمل فيها غرزة حشو، وبعد كده هدخل في الغرزة اللي بعديها واعمل غرزة حشو، والغرزة اللي بعديها برضو هعمل غرزة حشو. وفي كل غرزة من غرز السلاسل بتاعة البداية هعمل فيها غرزة حشو عادية. هنهي السطر بتاع الحشو دوت، وبعد كده نشوف هنعمل ايه في السطر التاني. انا كده خلصت السطر الاول، ونهاية السطر الاول اتكون عندي 13 غرزة حشو. هرتفع السطر الجديد بغرزة سلسلة، وهلف الشغل بتاعي، وهشتغل برضو بما فيهم اول غرزة حشو هشتغل فيها غرزة حشو، في الغرزة التانية هشتغل غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو، وفي كل غرزة من غرز السطر دوت هشتغل غرزة حشو واحدة لنهاية السطر. الغرزة ديت هتبقى جميلة جدا في عمل الشنط والبورتفيهات، وان شاء الله انا هعمل بيها بورتفيه هوريهولكم. وطبعا هتبقى جميلة جدا في عمل البلوفرات الشتوي سواء رجالي او حريمي، وجميلة في الشالات والاسكارفات، يعني متعددة الاستخدام. وطبعا ممكن يتعمل بيها بطاطين اطفال، يعني مجال كبير قوي ممكن تستخدموه فيها. هي غرزة 3D ولذيذة جدا، ف يعني هتبقى حلوة جدا في استعمالات كتير. ده كده اخر غرزة. السطر الجديد هنرتفعه بغرزة سلسلة، وهلف الشغل بتاعي، وهشتغل في اول غرزة غرزة حشو عادية. هنيجي بقى في الغرزة رقم 2، مش هشتغل في الغرزة رقم 1 دي. في الغرزة رقم 2 هسيب السطر دوت، وهاجي في السطر الاول تحت الغرزة هنا هشتغل فيها غرزة حشو عميق، بان انا بدخل الابرة بالطريقة دي، واسحب الخيط من ورا، واخلي الخيط يبقى مرتاح كده، واقوم سحباه مرة واحدة. وبعد كده الغرزة اللي بعديها بعمل غرزة حشو، واللي بعديها بسيب بقى الغرزة بتاعت اللي احنا عملنا عليها غرزة الحشو دي مش بشتغلها. في الغرزة اللي بعديها بسيب اول غرزة وتاني غرزة في القاعدة بتاعتها، بصوا اللي هي هنا تحت الغرزة، بدخل فيها هنا وبعمل غرزة حشو عميق، بسحب الخيط بالطريقة دي واقوم مطلعاه من الابرة. والغرزة اللي بعديها بعمل غرزة حشو، اجي تاني في الغرزة اللي بعديها بسيب الغرزة بتاعة السطر التاني والغرزة بتاعة السطر الاولاني في القاعدة بتاعتها اللي هو المكان دوت اهو، اهي عشان تبقى واضحة اكتر، اهي هنا دي بدخل فيها بالابرة اهي، واقوم سحبة الخيط من ورا ومطلعاه. ولازم الخيط ده يبقى مرتاح، ما يبقاش مشدود كده، عشان كده الشغل هيقوص منكم، لازم يبقى مرتاح. واقوم سحبة الخيط منه.
نكمل السطر بنفس الطريقة، غرزة حشو عادية، في الغرزة اللي بعديها حشو عميق، حشو عادي، الغرزة اللي بعديها هنسيب الغرزة بتاعت اللي فوق اللي تحت الحشو واللي بعديها اهي حشو عميق، واخر غرزة في السطر هتبقى غرزة حشو عادية. ده كده شكل السطر بعد ما بينتهي. السطر الجديد عشان نبدأه هنحتاج نعمل غرزة سلسلة، وعلى فكرة السطر اللي احنا ابتديناه السطر اللي فات اللي هو التالت ده اول سطر في التكرار، وده اللي احنا هنستمر عليه الشغل بتاعنا. السطر الرابع ده تاني سطر في التكرار، يعني احنا هنكرر السطور التالت والرابع والخامس والسادس، هما دول اللي هنستمر في التكرار فيهم لنهاية الغرزة بتاعتنا. ده السطر الرابع. هنشتغل اول غرزة غرزة حشو، تاني غرزة غرزة حشو، الغرزة التالتة بقى لذيذة، بنيجي الجنب الشمال بتاع الفي والجنب اليمين اللي هو بتاع الفي التانية، وبدخل تحت الفتلة والفتلة اللي بعديها دي بالطريقة واخد سحبة خيط واقوم عاملة غرزة حشو. بصوا ابتدت تبان تاني، بعمل بعديها غرزة حشو، وبعدين بدخل في الجنب الشمال والجنب اليمين تحتيهم، واسحب الخيط من تحتيهم واعمل غرزة حشو، وبعد كده الغرزة اللي بعديها غرزة حشو عادية، ادخل تحت الجنب الشمال تحت الجنب اليمين، اخد سحبة خيط واعمل غرزة الحشو اقفلها، والغرزة اللي بعديها غرزة حشو عادية. نستمر السطر بنفس الطريقة دي، ندخل تحت الجنبين ونعمل غرزة حشو، والغرزة اللي بعديها غرزة حشو عادية، دي حشو تحت الغرزتين الأول، بسحب الخيط وبعد كده أعمل سحبة ومطلعة الخيط منها، وديت غرزة حشو عادية، وآخر غرزة حشو برضو عادية. ده كده السطر الرابع، وبصوا شكلها ابتدى يتكون ازاي. هنبتدي بعد كده نرتفع غرزة سلسلة وهنلف الشغل. احنا هنا في السطر رقم 3 كنا بادئين الاول بغرزة حشو وبعد كده غرزة الحشو العميقة، لا السطر الخامس هنبتدي الاول غرزة حشو عميقة في السطر هنسيب الاول والتاني هندخل تحت الغرزة اهو، يعني بنسيب غرزتين وتحت الغرزة التانية بنعمل فيها غرزة حشو عميق، وبعد كده اعمل غرزة حشو عادية، وبعد كده اهي الغرزة رقم 3 اهي اول غرزة والغرزة التانية في قاعدتها، ولازم بقى واحنا بنطلعها من هنا تبقى في نص رقم 8 اللي احنا اشتغلناه للسطر اللي فات، تبقى في النص كده، يبقى ده مظبوط. نقوم ساحبين الخيط ومطلعينه وعاملين حشو عميق، بعد كده غرزة حشو عادية، الغرزة اللي بعديها هنسيب الغرزة الغرزة اللي بعديها اهي دي القاعدة بتاعتها، بدخل فيها بعمل حشو عميق ونتأكد ان هي في نص الرقم 8. حشو عادية، حشو عميق، حشو عادي، حشو عميق، هكذا لنهاية السطر. عادي، عميق. آخر غرزتين في السطر واحدة هتبقى حشو عادية
والاخيرة خالص هتبقى تحت الغرزة دي اهي حشو عميق. ونمسك الفتلة او الشغل بالطريقة دي عشان الخيط يبقى ورا الايه في مكانه، ما يجيش مايل على الجنب ده. فهنمسكها كده وبعد كده نعمل غرزة الحشو العميق بتاعتنا. خلاص كده يبقى احنا ده السطر الخامس. السطر السادس هنعمل غرزة سلسلة وهنلف الشغل، واول غرزة هنعمل فيها غرزة حشو، ونبتدي نعمل الغرزة بتاعت السبعات والتمانيات بتاعتنا. بناخد الجنب الشمال والجنب اليمين ومن تحتهم بناخد سحبة للخيط، وبعد كده نسحب الفتلتين دول مع بعض. بعد كده غرزة حشو، بعد كده الجنب دوت والجنب دوت نسحبهم مع بعض حشو عادي في الغرزة اللي بعديها الجنب دوت والجنب التاني، ونقوم سحبينهم. بعد كده غرزة حشو، ونستمر السطر كله بنفس الطريقة. نسحب تحت الفتلتين الشمال واليمين، وبعد كده نعمل غرزة حشو عادية، حشو تحت الفتلتين الشمال واليمين، حشو عادية، ودول اخر غرزتين في السطر. لازم يبقى الخيط متظبط كده عشان ايه ما يبقاش فيه لخبطة في الفتل. هندخل في اخر فتلتين اهم ونقوم سحبينهم، واخر غرزة في السطر هتبقى غرزة حشو. احنا التكرار بتاعنا من السطر الثالث للسطر السادس، يعني السطر السابع دلوقتي اللي احنا نشتغله دوت هيبقى تكرار للسطر التاني اللي هو دوت، اللي هو بنبتدي بغرزة حشو، وبعدين بنسيب اول غرزة تاني غرزة في قاعدتها حشو عميق. انا براجعها المرة دي بسرعة بقى. حشو عادية، وطبعا لازم الحشو العميق جوه رقم 8 زي ما احنا متفقين. بالاخص لازم تراجعوا عليها في اول غرزة دي عشان ممكن ساعات بتخرج، بعد كده بتبقى مظبوطة هي تلقائية بتخش فيها. حشو عادية حشو عميق حشو عادية حشو عميق لحد نهاية السطر، واخر واحد غرزة حشو والغرزة اللي بعديها غرزة حشو. بصوا ابتدت تبان ازاي. انتوا هتستمروا تكرار من السطر الثالث لحد السطر السادس، يعني الثالث والرابع والخامس والسادس تكرار لحد ما توصلوا للارتفاع اللي انتوا عايزينه. دي كانت عينة من مجموعة من السطور بعد ما انتهت بقى ده شكلها. اتمنى تكونوا استفدتوا. زي ما قلت لكم لو الفيديو عجبكم متنسوش اللايك والكومنتات، وان شاء الله زي ما قلت لكم هعمل بيها بورتوفيه. اتمنى تستفادوا والسلام عليكم.